كولي وشربي المعيزه، شي يبقى فينا عرق واحد نتقاتلوا معاكم، سمعتيني اخويا؟ والحولي يبقى فينا عرق واحد والله تنتقاتل معاكم، رزقي كله نخسروا عليكم. حنا راه كسابه، راه ماشي كنجيو نبانوها من الهلال للهلال، من القمره للقمره، حنا راه ديما على طول العام. والناس اللي كتقدم عندنا راه عارفه كلشي. الا كنخسروا شي واحد يقولوا لينا دابا، والله ما كنخسروا شي حد بالله. هي الالبين سارحه حتى هي، هي ندخلوا في العشية نشربوا حليبه نبردوا على قلبنا، وحنا غاديين مقاتلين معاك يا الكسيبه، ياك اجدي واجدي، وغيخليونا مابقاوش نكسبوك اجدي، والله لا غيطلعوا لنا الدم اجدي. والعتروس والعتروس وغنمشيو فيها. والناس المسؤولين وشجعوا الشباب اللي باغا تخدم، اللي باغا تموت على الكسيبه وفي صالح البلاد. راه قلال هاد الشباب اللي باقي يبغي هاد الكسيبه هادي، والله الا قلال بالله. واش اخويا على طول العام قاتل معاه ولا لا يوسف؟ ها اقول الصراحة اخويا، ها والله سيدي لا طول العام بالله دواء. الحوليه الكحوب يلقاني حداه. الله يدير شي تاول ديال الخير، الله يدير شي تاول ديال الخير، الله يدير شي تاول ديال الخير. احنا سارحين دابا خارجين الغنم تسرح ومقاتلين معاك حتى لاخر دقيقة ومستمرون، كيف كيقول الاخ ديالنا عبد الحق بن الرضا، مستمرون دائما وابدا. الله يدير شي تاول ديال الخير. هي سارحه في الربيع، الخروف سارح في الربيع، الله يدير لي فيها الخير، الله يدير لي فيها الخير. واللي بغى شي حاجة الاخوان مرحبا، حنا الغنم والله ما نديها للسوق ولا نتبهدل معاها في السوق، تقتلني ولا نقتلها، نبيعها بالدل ما نبيعهاش بالدل. واللي بغى شي حاجة مرحبا، تبقى تاكل وتعلف. وان شاء الله حطينا لها واحد الفايج ديال التمر، واحد 10 قناطر ديال التمر، غنمشيو نطحنو حتى هما وتخلط لها العلف ديالها، والله يسر الامور. رد يا يوسف ملي رد. الربيع باقي حنا مقاتلين شي حال الله، كلشي زين. ونوصيكم الاخوان والمسلمين ما تشمتوش في الكساب، الكساب راه مقاتل مسكين، راه العام كامل هو مقاتل باش يوجد لك البيض، يوجد لك الدجاج، يوجد لك الخضرة، يوجد لك اللحم، وانتم كتحاربوا الكساب. وراه ما ننصحكمش، راه لا حيد الكساب، هاد الكساب الدرويش راه غادي تبقى، راه غتبقى، راكم عارفين بلا من، راه غيبقاو هما الشكاره الكبار، وديك الساعة راه غتشوف البيضة بلديه شوية تاخذها سير كومون. البيضة بلديه خصك توصي عليها وتسنى نوبتك توصلك. واش متفق معايا خويا ولا لا؟ هاد الكساب الدرويش مسكين راه كيهز فروج يديه للسوق يبيعو مسكين ويجي وفرحان، ولا قسم الله توقف عليه في السوق والله ما يردك بالله، والله ما يردك. هاز فروج مسكين توقف عليه في طوموبيل انت ووليداتك، يقول لك هاك بسم الله اللي عطيتيه، ويضحك في وجهك مسكين، والله يجعل البركة والله يخلف. غادي في الطريق مسافر وتلقى البيض محطوط في الطريق، وتخيل معايا ملي ما يبقى والو في هادشي، راه هادشي لا يبشر بالخير وحق الله العظيم بالله. ترى مقاتل مسكين العام كامل هو يعلف اصاحبي، ترى العام كامل هو يخوط يعلف، يشري في الفصه ب 2500، يشري في 1100، وفيه داك الحب ديال الكسيبه ما قدرش يتخلى عليها. وراه هذا هو المشكل دابا اللي وقع، والله الا هذا هو المشكل اللي وقع. انا كنتمناو شي التفات على هذا الكساب الصغير، راه مسكين راه كيعاني في صمت، وما بغيتش انا الكساب ينقارض من.